متصعد الحزب تجرايون بأقوى خير أيوجن أبصرح أبطل أخو ملا تجارو كوينهم هيوتهم زحلفوا بصوتنا يام كبرن من سماياتني وارسو مبل قد أمز خفلوا مسواتي أب تجراي مريتيو أسر بصوتهم يوم تختيلهم زخبابناي بهراوا هربنياتات مثل عرس وسان حزب تجراي لهم كاب إدو جميرهم ناي بزحات جاغانو تجارو مقابريو شرارو مالت ناي تجارو ناي قالسي ناي صنعات ما اخليو ما خاف شرارو مريتنا يم تسوي ام زلو از مسوات زيو كنت خوينا يقرن زبلص تجراوينتنا يقوله نهلاونان نمثل عرس وسانان نمصع عدلنا نتجارو نزبلص هلخ وي كفتخ يسعب ويختل زيوم وحدات كون يخيل يوم قلنا عسرته ويكاول العالم مليون ناي تجارو ناي تجراوينتن ناي صنعتن ناي حبون ناي مبركخنت بهالاي ملكت يوم كلها نتسواسيبنا لنا بزيو حزب اللهم ممحدرتنا بصوت اللهم ناي بمولنا ناي زغمبار تجادلتي ناي غمبار ستافن ناي بمولنا ارمتات ازستو زيلو بفلاي دمان ناي 43 مرارحان ابالاتنا اللهم وزيو اغونهم لنا نزوهاكم تلخو بغباب كبتفصم يامني كله ابزي استخفلون ناي كلها مسواتيو قصالون تلخوهم باغواوهم تفصم كافتن كما حزب تجراي جمير كساح حزي اب قصالي تلخوهم ندحريت قصم زي عاصف تجادلتي زلو 43 ايو ስለዚህ ሓደራዚው ንህዝብ ትግራይ ወኒው ዝሓደራዚው ንብሙሉና ናይ ሰራዊት አባላት ወኒው ዝሓደራዚው ነው ሰከፍናዩ እዚ ሰኒቅና ናይ ዚኦም ሓቦን ወይ ከፈተኽን ሒዝና ክንቅጽሊና በዘጋጣም እዚ ናይ ዘዋን ናይ ወረዳን ናይ ቤተ ክህነት አባላት አው ዘለኹምን ናይ ፖሊስ አባላት አው ዘለኹም ብጾትናን ንዝገበርኩም ምንቅስቃስ ብሙሉ ክብሪ ይሃበልና ክንዕወቲና ትግራይን ህዝብ ትግራይን ካይዕወት ክብሪ ይሃበልና